رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ما شاء الله، الحمد لله. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. जन्नत अल बकी माशाअल्लाह, जन्नत अल बकी है सामने। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह।